اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو هذا، صراحة البنات بديت معكم هذا الفيديو هذا من ال côté ديال العشيه. المهم ما تديوش عليا سمعتوا هكا شي اصوات ولا شي حاجه، انا راه كنمونطي برا، ما كايناش في الدار حاليا. المهم اول حاجة البنات، كما قلت لكم، بديت هكا جمعت الطبيله ديال ال goûter، حيدتها عليا وجمعت هكا شوية ال séjour ولا الصالون. المهم كل وحده شنو كتقول ليه. واحد المتبعة مسكينه قالت لي: دنيا، اللي جات فمك قوليها، séjour، صالون، بيت النعاس، اللي قلتيها قال لك حنا قابلين عليك. الله يكبر بكم وشكرا لكم بزاف. وبغيت نقول لك حبيبه ديالي واختي وميمتي، دخلتي وكنتي جديدة عندي في القناه، كنقول لكم مرحبا والف الف الف مرحبا. كنتي قديمه، انت راه مولات الدار وما نحتاجش نرحب بك لان انت مولات الدار. نرحبوا بالناس الجداد معنا في القناه. ان شاء الله نتمنى تعجبكم قناتي، قناة كما كنقولوا ديال بنت الشعب 100%. كنبارطاجي معكم حياتي بكل طبيعتها، ما كنزيد ما كنقص، اللي كاينه كنبارطاجيها معكم. بغيت نقول لك اختي، ما تنسايش من واحد ال like، واحد ال commentaire يكون زوين بحالك اختي. دابا انت كتضحكي وانت كتفرجي فيا وانت فرحانه، وداك الوجه الزويون اللي كيتفرج فيا، كنقول لك الله يكبر بك، الله يفرحك. والله فرحتوني بكلامكم الطيب. دنيا واحد التعليق قالت لي دنيا، قالت لي: ما نكذبش عليك، انا صريحه، قالت لي ما كنتش كنتفرج فيك ملي كنتي في الدار الاولى، قالت لي انت عزيزه عليا، قالت لك ولكن une fois كتحطي شي فيديو في ديك الدار، قالت لك ما كنحملش ندخل. قالت لي وهاد الدار سبحان الله، هاد البيت اللي سكنتي فيه، قالت لي وليت كنجلس وكنقول ناري هاد المسخوطه ديال الدنيا ما حطاتش فيديو. علاش ما حطاتش فيديو تخدم على بنتها؟ علاش ما درتش فيديو اليوم؟ خصها تحط فيديو. الا الناس كيحطوا فيديو خصها تحط 10 في النهار. الله يكبر بك حبيبه ديالي، عرفتي فرحاتني وانا نقول انا نفس الحاجه، قلت لك الحمد لله ربي كبير. المهم اختي الفيديو ديال la piscine، نشوف ديال la piscine. اختي شحال اللي فرحوا ليا بزاف البنات، فرحوا ليا وعجبهم الحال، واكيد كاين اللي ما عجبهمش الحال. ها اللي قالت لي الخايبه، ها اللي قالت لي المشوقه. عرفتي هاد التعاليق والله ما ضروني، بالعكس عرفت راسي انني قصت شي وحدين بزاف، قصتهم في داكشي اللي كيضرهم، حيت ما باغينش دنيا يشوفها فرحانه، باغيين دنيا ديما الطاقة السلبية وديما البكاء وديما الشكا. ولكن ان شاء الله ديما غتشوفوا دنيا ديما الضحكة وديما الطاقة الايجابيه، وان شاء الله جاي الجديد والجديد والجديد ثم الجديد، ما كاين غير الجديد ان شاء الله. راه ما كنغبر الا وكاين الجديد ان شاء الله يا ربي. المهم ما عليناش، ديروا اللايكات وتابوناو في القناة ان شاء الله باش ندير لكم شي فيديو. شوفوا يقدر يجي شي جديد اللي يكون واعر ويفوتكم، فديروا ال abonner وبارطاجيو يا اختي. هذا ما كان. جلست البنات باغا ندير هكا سورة البقره، راه هذا الليل، هذا راه مورا تقريبا قريب المغرب ياذن. ايوا اختي جلست كنديرها باش عادش نشقى. انا البنات ما طلقتش القران فكو في البيت ديالي، كما كنقولوا تعم البركة في البيت، وهذا ما كنبغيش انا نبقى نشقى بلا قران، وكنجلس نتصنت شوية وكنعاود نوض نكمل. صافي اختي، ودابا ان شاء الله كما قلت لكم باش غادي نحيد هاد الكنابيات، شطبتهم داك التفرتيت الخبز وداك الشيء كامل اللي كان فيهم. صافي ودابا غادي المهم نستف المخدات ديالي. صافي المهم كل نهار البنات كندير حاجة وكل نهار كنبدل حاجة حتى نلقى ان شاء الله الديكور اللي انا باغا. نشوفوا اهم حاجة السترة، الانسان ملي كيتستر من البرد ومن الشتاء ولا من الزنقة، وهذا هذيك بحد ذاتها راه نعمه من عند الله سبحانه وتعالى. وكيقول لك ربي الا شكرتوني نزيدكم. الواحد ديما يقول الحمد لله والشكر لله. صافي اختي، ومهم هانتوما ان شاء الله معايا تشوفين السويلين ديالي. عرفتي واحد القضية، واحد المتبعة قالت لي دي هاد الصالون ديه للكوزينه وجيبي الكوزينة هنايا. راه ما يمكنليش الحبيبة ديالي، واش وحده تحرمات من الشراجم شحال دابا 3 سنين وانا محرومة من الشرجم. شنو تنعسي في حفره ما كاين لا شرجم لا والو، المديتي مهوداك من تحت راسك، ونهار تلقاي الشرجم تبعد يوم عليك. انا البطره كنوض مع 4 ديال الصباح وكنبدا نتاكد واش هادشي بصح، واش انا في حلم ولا في علم، وكنخشي راسي من الشرجم ونبدا نستنشق هذاك الهواء. بالعكس حبيبتي، واخا تبقى ريحه الماكلة، لا هما ريحه الماكلة ولا التماره. والله الا الحمد لله على كل حال، الانسان يحمد الله ويشكره. حمد الله على بيته. تخيلوا واحد القضية نقولها لكم، راه اقسم بالله تخيلوا هاد الرحلة اللي رحلت بينات ليا بزاف د الحوايج، بينات ليا الحبيب والعدو، اقسم بالله ما نكذب عليكم، بينات لي اللي باغي ليا الخير واللي باغي ليا الشر. فعلا راه كاين اللي هاد البيت هذا والله ما نكذب عليكم، اللي كاين الناس اللي كثروا فيا هاد البيت. انا ما كندويش على المتتبعين ولا ما كندويش كاع على القناة، كاع القناة الناس اللي في القناة ما عندهم علاقة بهاد الهضرة اللي كنقول، ما موجهاش ليكم. راه كاين اللي البيت هاد البيت يلاه بديتي كتحاولي انك تخيل انكم كديري الطاقة الايجابية، تخيل ان اللقطة فين انت ما بقيتيش كديري الطاقة السلبية، واحد الانسان كيقول لك ايوا الله يعطينا وجهك، ايوا هادي ايوا هادي. اختي الا عطاك الله وجهي راه ليك الشرف، ماشي على الزين ولا شي حاجة. انا كان كاع داك كيقول حكا انا زوينة، انا راه خص قلبك يكون زوين. فهمتيني حبيبتي؟ ملي كنفيق الصباح وكنشوف راسي دنيا محاربة قوية واقفة وباقا مستمره. راه كون داز عليك حبيبتي غير شوية من داكشي داز عليا انا، كون راك ما عرفتي السبيطار، كون راكي والله كون راه العقل ما بقاش عندك. ولكن الحمد لله رغم كل الضغوطات كنطيح وكنعاود نوقف، ونطيح ونعاود نوقف. الخايبة هي ماشي خايبة انك طيحي، الخايبة هي طيح وتولفي الطيحه. ملي طحتي ونطي راه مزيانه لك. المهم البنات هنايا قلتوا لي دنيا حاولي ان هادشي ما يجيش باين. راه دابا نتوما في الفيديو راه كيبان لكم داكشي ساهل، ولكن راه ما كاينش l'espace، راه l'espace راه والو، راه حدو قدو. الباريزه شاده بلاصة، باريزه صغيرة شاده بلاصة. هنايا الحمد لله شدوا ليا ثلاثة ديال من هاد الخناشي هادو، تشدوا ليا. هادي راه مشاده، راه غير خصني ندير لها شي حاجة بحال هكذا. اللي قال لي ديري خاميه هكذا ماشي مشكل البنات، اللي غيقبلكم راه غيقبلكم كيما نتوما. ان شاء الله غندير شي نغلف هكذا صافي. اصلا هادشي ما كنستعملوش بزاف، كنستعمل غير المخاد بالليل ولي زور. واللي قالوا لي دنيا واش كتنعسوا هنايا والبات فين غادي تنعسي؟ انا راه ما عنديش، راه هادشي اللي عندي راه من ديك الدار. كتشوفوا هذوك الاخرين اللي كانوا عندي راه كانوا اصلا عامرين بالغمولي، دوك السداد راه قلت لكم ما غاديش نبيعهم، ولكن كتب الله وتباعوا. مولاهم بغى يشريهم من عندي، بغى يتعاون معايا، اما ما كنتش غادي نبيعهم حيت عارفاهم غاملين ومهرسين. انا كنعس هنا وبنتي كتنعس هنا، واخا هو الصراحة صغار بنتي، وتا قالت لي ما ضرني ظهري. فرشت ليها مانطا البارح، فرشت لها هاد المانطا هادي اللي فرشت لها هادي، فرشت لها هادي وفرشت لها الاخرى، والو قالت لك ماما جاتني الحارة ضراتني ظهري من الارض. ايوا اختي المهم الحمد لله على كل حال. تخيلي انك كتشكى من ظهرها، باقا صغيرة وكتشكى من ظهرها. قلت لها غتنعسي عليهم حتى يحل علينا الله ان شاء الله، وندير لك بيت ديالك ولا ندير لك الناموسيه ديالتك ان شاء الله. ما دات باش ديري شي ناموسيه ما عندك فين غديريها، يلاه غير تكافاي، فهمتوا؟ ايوا هذا ما كان اختي. شوف ها انت اختي نقا نقا نقا. جمعت الطبيله ديال ال goûter اختي وجمعت هكا بالزربه. صونات ليا نجاة صاحبتي، علاقتنا قديمة نجاة كنعرفها دابا ما شاء الله تقريبا شي عام ونص ولا عامين دابا تقريبا، هو المهم عام ونص بحال هكذاك. المهم شنو قالت لي؟ صونات ليا شافتني مشيت قالت لي دنيا كنتي في المهم يعني شافتني مشيت la piscine، قالت لي دنيا واش مشيتي زعما للبحر هاد الايام هذا؟ قلت لها انا ناوية نمشي ان شاء الله. قالت لي المهم هاد تبغي تمشي؟ قلت لها نديرو شي وقيته دابا. قلت لها امتى بغيتي؟ قالت لي غدا، على غدا ان شاء الله. ودابا صافي ديما راكم عارفين الخرجه ديالي انا ونجاة. نجاة ما عندها قناة، ما عندها حتى شي حاجة الصراحة، والو. تعرفنا واحد العلاقة اللي هي طيبة، واحد العلاقة اللي بريئة، ما هي باغا مني شي حاجة ما انا باغا منها شي حاجة، والحمد لله بقات مستمرة العلاقة ديالتنا زوينة. كنتلاقاو ديما كنهضروا، الا ما سولتش فيها انا كتسول فيا، ولا غبرت واحد المدة ما سولتش كتسول هي. الحمد لله بعدا المهم بقات واحد العلاقة اللي هي نقية وزوينه. وباش تعرفوا ان ملي ما كنجبدش شي واحد ما كنجبدش، راه ماشي حيت مضاربين ولا، راه غير كل واحد الله يحسن العون، كل واحد المسؤوليات ديالو، كل واحد وشنو عنده، وها اللي عنده المشاكل ديالو. بحال دابا انا هاد المدة هادي كلها اللي كانوا عندي مشاكل، راه ثاني واحد اخر ما يتقلقش مني حيت ما سولتش فيه. راه كل واحد الله يحسن ليه العوان. راه هاد الحياة هاد الدنيا كلها راه تجارب، ما يمكنش ديما غتكوني فرحانة وديما غتكوني واو، وديما ضروري واحد الايام كتكوني فرحانة، واحد الايام كتكوني مقلقة، وكتستمر الحياة الحمد لله على كل حال. ياك احك اجي جي هنا بغيت نهضر معاك. البارح كنتي كتبكي في الفيديو ديال البارح، ما كنتي كتبكي ما والو. واحد المستمتعه قالت لي بنتك مالها كانت كتبكي، راه كتجي حدايا مسكينه كتحط عليا الراس، راه هي اللي عندي في هاد الدنيا، راه بقيت ليها غير انا وبقات ليا غير هي، راه ما بقى لنا حد من غير انا اللي بقيت ليها وهي اللي بقات ليا. راه ما كانتش كتبكي، راه غير كانت واقيلا كتنفس حدايا وانا كنوضي كتبقى تنفس، حيت انا بنتي عندها مشكل ديال الاختناق، كتبدا تختنق، وملي كتبقى تهضر معاكم كتقطع لها النفس، راه عادي، راه ماشي زعما، اما بالعكس هادشي غادي نضربها، ما كاينش شي حاجة اللي غادي تقلقها، اللي كان كيقلقها راه تفكات منه. دابا ولات عايشه اجمل ايام حياتها، رجعات ليها الضحكة، رجع ليها اللون اللي كان في وجهها اللي كان مخطوف ليها، الريحة اللي كانت كتشم كلها الحمد لله ما كتشمش، كتشم غير ريحه زويونه. الحمد لله وكنشكروه. غادي نخرج ان شاء الله دابا. قالت لي انا شنو غدير هي، المهم قالت لي انا داكشي اللي غادي سولتها باش غنعرف كيف غنمشيو للبحر ان شاء الله غدا. ماشي مشكل بنتي، ما سافرت حتى هذا العام، ما سافرنا حتى اصلا، ما عمرنا سافرنا. الا سافرنا ان شاء الله دابا راه بدات تخرجي باش انت ما فوجتي كاع، يلاه بدات تخرجي. قالت لي هي شنو غادي دير، قالت لها غنديرو بحال صراحة ما غنديروش الطياب وداك الشيء، خاصو الوقت والزيوت والزيت، وكتدي الزيوت في البحر. لا دابا سمعي اسراء، دابا ندي الزيوت للبحر، ندي داكشي مقلي والسخونيه، راه كيولي مواد مسرطنه بحال الحوت واللحم. لا ما فهمتينيش، دابا القليان زوين ماشي ديما ولكن زوين، ولكن الا ديناه للبحر غادي يولي الا ضربت فيه الشمس. غيولي مواد مسرطنه. فمن الافضل نديرو شي حاجة اللي هي بسيطه. غنمشي دابا عشان نتقدى داكشي اللي خصني، شي حاجة بسيطه. المهم حتى ندي معايا كل خبز باريز، المهم ندي parisienne، thon، شوف شي قرعه المونادا، شي قرعه الماء ولا جوج. Subscribes، ديروا اختي subscribes. صافي، هذا ما ان شاء الله ما كان. انتم معايا. عرفتي حركت مع الشقة دابا وجمعت الدنيا وهذا. ان شاء الله انتم معايا. ما التليفون ولا ما نديش التليفون؟ غنديه معايا ان شاء الله باش لا بانت لي شي حاجة هكا نبغي نديرها لكم. بغيت نمشي عند واحد مول الهري حدايا ناخذ داكشي اللي خصني كامل. قالت لك بنتي ماما عافاك دينا المرجان، اعتبري بحال راك مشيتي للهري ويلاه المرجان ندورو. قلت لها بنتي راه مرجان يلاه كنت فيه غير داك النهار صافي. قالت لك عافاك ماما دابا العشية كيكون زوين وهذا. صراحة البنات انا بنتي راكم عارفين ما كتخرجش بزاف ما حتى شي حاجه، فكنحاول ندير لها خاطرها. وعندها شي فلوس ديالها باغا تطرطقهم، عندها واحد 100 درهم ديالها باغا تشري بها، ما عرفت شنو باغا تشري بها، المهم شي حاجة باغا تشريها بها. ما عليناش البنات، شدينا الطريق. كاين واحد مرجان حدايا، مرجان ماركيت، ماشي مرجان الازرق، لا، مرجان ال rose، لا عرفتوه. قالت لك لا نمشيو للمرجان اللي كنا كنمشيو ليه ديما، هو اللي غنبقاو نمشيو ليه ديال عين السبع، واخا خصك تدي طاكسي، ولكن اختي قالت لك بغات تمشي ليه. صافي البنات شدينا الطريق مشينا. صراحة عرفتي خرجنا معطلين، راه قريبه راه هنا كان كيأذن عليا المغرب. ها اختكم بانت لكم في الطاكسي، عرفتي قلت لها اجي نبان لي البنات شويه. ضروري اختي كنبغي نشارك معكم هكا. انا شوفوا راه كنشارك معكم حياتي، هذه راه حياتي، راه كنشارك معكم التفاصيل، راه ماشي زعما كنوض نمثل ولا، راه اللي كاينه كنشاركها معكم. والله العظيم ما نكذبش عليكم، بات اللي كاينه راه كنشاركها من كل اعماق قلبي وربي شاهد. غادي نمشي للهري اللي حدايا، وهي بنتي قالت لك لا، قالت لك نجيو اختي المرجان. انا دابا جيت المرجان في هذا الليل هذا. اشنو عندك في هذا المرجان؟ واش داير لك شي حاجه؟ داير لك شي سحور واقيلا مرجان. شوفوا الدنيا عامرة. ها انتم البنات، قلت لكم الدريه دايرة ليها السحور في هذا المرجان هذا. دابا هي قالت لك يلاه ماما داكشي غتاخدي من هنا، يلاه خدي من مرجان. ها انتم، يلاه تعالي اختي، تعالي لهاد المرجان. ها هو مرجان، عرفتي الدنيا عامرة يا البنات. انا شوفوا شوفوا الدنيا عامرة ما شاء الله في مرجان، بحال راه كلشي. وعرفتي منين جاي؟ راه مرجان حدانا. قالت لك بغات هذا، احنا نمشيو اختي المرجان. يلاه يضحكوا عليك البنات اليوم، يقول لي بنتك اللي قالت لك، قالت لي واحد ذاك النهار واش بنتك اللي كتسيرك؟ لا البنات، راه غير كنبغيو نديرو له خاطر وصافي. اما راه اكيد راه شي حاجة اللي معقول معقول، شي حاجة صارمة صارمه، راه غير شي حاجة اللي عادية عاديه. يلا اختي، شحال كبيرة هاد الكروسه، شحال كبيره. واو واو واو، هادي اش غتقدر لينا اسراء؟ داكشي ديال البحر. واو واو، شحال كبيره. لا لا اختي بزاف هادي عليا اختي، كبيرة بزاف، كبيرة هاد الكروسه. ومرجان حتى هو عامر ما شاء الله. جبت البنات جوج نكتاري، صراحة مرجان عامر، بغيت نشدو لكم ولكن ما شاء. اول مرة كنجي المرجان بالليل. تخيل واحد القضيه، راه قبيلة ملي جمعت الصالون جمعت ال goûter راه كنت غنجلس صافي غنعس، راه حتى راه خرجت لشي وقت راه مشى. لكن نسيت اني دايرة مع نجاة، قالت لي نجاة كنتسنى فيك صاحبتي تهضري معايا وباش تزكي معايا. ايوا صافي زكيت معاها، قالت لك انا مشيت تقديت داكشي اللي غنديو. ايوا اختي ونط كنجري، كنت غنمشي لواحد الهري حدايا، اكتشفت واحد الهري حدايا، ولكن بنتي قالت لك ماما عافاك يلاه نمشيو غير مرجان، كيعجب هذاك البرودة ديال المرجان. كنقلب البنات على ايزابيل تعيت ما لقيتش ايزابيل والو، لقيت غير ما عرفت واش. المهم انا ما عرفتش البنات، المهم انا كنقلب تعيت. في الاخر ملي بديت كنتردد خديت ماريو. ماريو بعدا زوين، فهمتي، ماريو بعدا حسن كيبان. انا حيت فايته مجربه ماريو. وواحد القضية نقولها لكم، راه بحال مرجان بحال الهري من واحد الناحيه، حيت واحد النهار سولت على واحد الحاجة لقيتها بحال نفس الثمن، لقيت الهري زايد عليها 2 دراهم. ملي قلت ليه علاش، قال لي ايوا كل واحد يزيد اللي بغا. قلت ليه هادشي راه ما فيهش اللي يزيد اللي بغا، حيت الانسان راه تقليد، الانسان يربح، راه قالوا ربح ولكن ما تفوتش، ما تطغاش في الميزان. ايوا الله يهدي ما خلق وصافي. انا راه باقا كنقلب، ما عرفتش اينا وحده اللي ناخذ، ما عرفتش. في الاخر البنات خديت جوج من دوك ماريو، خديت جوج ماريو، خديت الخبز. صراحة الفران عندي خاسر، كنت باغا نعجن الخبز ولكن الفران عندي خاسر. والله الا كنت غنعجن، قلت لبنتي كون غير عجنت اسراء في الدار، ولكن عاوتاني شفت الفران خاسر. وانا الفران ديالي ملي كيكون خاسر واخا الخبز يكون زوين ومدلوك مزيان ما يصدقش. ان شاء الله ييسر الامور ونصايبو ولا نشوف شنو ندير ليه، حيت فعلا فاقصني بزاف. صافي اختي، المهم هذا ما كان هادشي بزاف. الخبز خديت هاد سميت هاد ال viennoise هذا، خديت خبيزات هكا كنت باغا ناخذهم من المخبزه، مشيت دابا قال لك سالا الخبز مع في اخر لحظه، دابا راه الليل. خديت البنات هاد جوج عصيري هذا، وخديت جوج ديال ايزابيل. حتى انا جيت خدات العصير وقلت انا باش ما نبقاش بلاش، حيت هي خدات ولكن حتى انا خصني نعاونها شويه. وانت تشوفيها دخلاتني ضحكات عليا. البنات هادو هنا زويونين، هادو ديال la piscine ديال البحر ملي كتساليو العومان. اختي راه غالية حتى لا قلت لكم هادو ملي كتساليو العومان دوك المايو داكشي كامل كديروه هنايا باش ما كيعمرش لكم ال sac. ما عرفت شحال يكونوا دايرين، اسرا محيدين لهم الثمن ديالهم كاملين. هادو كنت شفتهم عند واحد البنت في التيك توك وكانوا عاجبيني، حيت عرفتي علاش كيتكرفس لك الدنيا بالماء. شتي ما اسراء جاية كتمتع هنا، شنو جاية ديري هنايا؟ شوفوا البنات قالت لك بغات هادو ديال العومان سميت هادو، ولكن شوفوا البنات الثمن ما كاين غير 79 69، ارخص واحد شحال دايرين؟ والو كلهم غاليين صراحة، كلشي يعني زعما كيطلعوا الثمن، مرجان كيغليو معروفة. شوفوا دابا هذا ديال الدراري الصغار، شوفوا شحال داير 39 درهم. كاع اسراء راه كلهم غاليين اسراء كلهم. شوفي هذيك 79 درهم، هذه ب 39 درهم. فين لقيتي ب 100 درهم؟ ردي هذا البلاصة ردي. هادو زويونين، هادو ال raquette، ياك ال raquette، هذا ال raquette 59 كيلعبوا به في البحر. كاين هذا وكاين هذا. هذا ال raquette شحال داير حيدي؟ هذا 49 درهم. وتخيلوا ان هذا ال qualité ديالو احسن من هذا، هذا رقيق وهذاك غليظ. يلاه دخلت دابا صليت المغرب، اويلي صليت العشاء حتى انا المغرب بقى عليا الحال المغرب، حيت انا صليت المغرب عادش خرجت هضرت مع نجاة صافي صليت المغرب وخرجت. دابا يلاه دخلت البناتي مشى عليا الحال و كنجري مع انا فين ساكنة بعيد وعرفتي الطاكسيات والو. ايوا اختي شنو نوريك شنو شريت، والله ما كنت غنوريكم، قالت لي بنتي لا ماما، قالت لي بديتي معاهم كملي معاهم صافي. المهم بس شنو خديت؟ اول حاجة خديت هاد البنات هاد ال gilet هذا ماريو، ما لقيتش ايزابيل، عيط نقلب والو، خديت جوج. كنت باغا ناخذ واحد ايزابيل ما كاينش، عرفتي هو كاين حسو، وراه كنت باغا نمشي للهريه اختي تبعتك، ولكن البنات صراحة مسكينه هاد اليومين ما خرجتش عاوتاني، قالت لي ماما عافاك خرجيني. راه مرجان البنات راه كاين اللي كيمشي غير يدور فيه، والله كتمشي تفوجي هذا. واصلا كنت محتاجه منه شي حاجة خديت جوج، كنت باغا ناخذ غير واحد ولكن حيت غادي ندير ساندويتشات خاص يكونوا فهمتوا يكونوا كتار. الاذان حيت انا دايرة الاذان عندي في سميتو مع الطلمح لا محقق راه قبيلة اذن العشاء، ياك راه اذن قبيلة، راه غير البنات عندي مشكلة دابا انا الاذان العشاء صليتو قبيلة، وعلاش يلاه كيأذن عندي في التليفون؟ المهم ما عليناش، ما عرفتوش كتسمعوني. خديت البنات جوج هادو ديال باربي، خديت جوج واقيلا البنات غادي نشربوا دابا واحد نغداو في الطريق وناخذ واحد لان باش نتعشاو دابا حيت ما درت لا عشاء لا والو. المهم خديت جوج، خديت هاد البينواز هذا هو اللي غندير فيه غدا ساندويتشات، غادي نصاوب ساندويتشات في الدار فهمتي، ما نتقلش غنصاوب ساندويتشات في الدار، نصاوب الساندويتشات في الدار ونديرهم هكا في الصوبيره نفرش شي حاجة ونديرهم. غنفيق بكري ان شاء الله، نفيق مع ديك 8 ان شاء الله مع 7. كاسكروط اويلي الفطور حيت غنفطرو تما صافي. ونقدر نعمر اتاي، نقول لنا جات عمر اتاي نتيا، كيعجبني اتاي ديالها ما عليناش. هنايا ملي جيت خارجه صراحة خديت عند واحد الخضار كيبيع ال dessert والخضره، خديت واحد الكيلو تاع الشهديه، كيلو شي حاجة كيلو ونص ديال الشهديه، ما عرفتش كتبان ولا لا والو يا اختي. سيري جيبي فين نديرهم، كاين شي شوية كتبان. ها انتما عرفتي ما شاء الله يا البنات، كل شهديه شهديه، كل شهديه شهديه يا اختي. غنديهم ان شاء الله معنا غدا، نديرهم نغسلهم ونديرهم هكا في سميتو وندي معايا الموس. صراحة شوفوا نجاة خيرها سابق فهمتي اسراء، نجاة خيرها سابق، وفين ما مشينا صراحة كتدي معاها. حتى انا قلت حشومه نمشي بدي خاوية، حتى انا ندي اللي عليا. شنو قلتي؟ خلينا نوريهم بلاتي بشوية بشوية ما زرباناش. لا شنو قلت لك كل يوم هذيك المرة شنو قايله تاع كان فيه الدود، دود كان البنات في واحد الشهديه الدود عند واحد السيد، ولكن مسكين ما عليه والو، داك الشيء راه داك الشيء راه هكاك. هادي قلت لكم ما غاديش ناخذها، ولكن خديتها لقيتها رخيصة، كانت البنات دايرة 60 درهم ودابا ولات برومو ب 30 درهم. خديتها الصراحة ما غندمش عليها. هادي ديال شادونيا، حيت كاين اللي عارف وكاين اللي لا. هادي ديال la piscine ديال البحر، هادي ملي مثلا الوليدات كيعوموا في la piscine داك الشيء، الله يا اختي مرا الخوخ غيطيح، الخوخ سخن اكثر من اكثر من دون. ملي كنساليو العومان، دوك الحوايج اللي كيكونوا ساردين ولا فازكين ما كنلقاوش فين نحطهم، كنحطهم في ال sac، كتعمر الدنيا. هذا كيهز لك المايوات، اي حاجة اي حاجة اي حاجة كيهزها. غادي ينفعني على قبل بنتي ان شاء الله. ها البوركيني يهز كلشي هذا، راه الا دكستي غيهز كلشي، يهز كلشي هذا مع الدكسي ان شاء الله. غير داك سميتو الالعاب. لا لا، ماشي الالعاب، هذه كتهز les maillots كيكونوا ساردين. ها انت اختي، ما عرفت شنو السمية ديالها، سميتها نبيجه ولا ما نبيجه، نبيجه ولا ما. المهم اختي زوينه، 30 درهم. كنت كيصحابني انا اكثر، قالت لي ديك اللي خدامه في مرجان، قالت لي راه كانوا دايرين 60 درهم وقال لهم داروا برومو دابا. شناهي؟ لا، انا دابا هذه خداتها اسراء، بلاتي ما غاديش نحلها، غنوريهم وانت غتحلها. هذه البنات خداتها اسراء، هذه ب 99 درهم. هذه ما نكذبش عليكم، متتبع رشت عندي البارح اللي درنا goûter وتجمعنا وداك الشيء، دورات مع اسراء. اسراء كتجمع الفلوس، كتجمع داك الشيء ديالها، كتبغي تشري شي حاجه. ايوا يا اختي اش نقول لك، ملي مشينا للمرجان داتها معاها، ناوية الدريه على خزيت، عارفه راسها غتاخذ شي حاجه. وهذا البنات شحال وهي كطلبني عليه، واليوم كتاب خداتو ب 99 درهم، ما نقولوا 100 درهم. هاي. فين هي؟ هاي هاي. فين هي؟ كيفاش كتلقى؟ كتعوم بحال هكا. ايوا اختي فلوسها هادو دير بهم اللي بغات، حيت بحال واحد المتبعة راه قبيلة قلتها، قالت لك علاش بنتك كتبكي؟ اختي انا راه ما نتعداش على بنتي وما نديش لبنتي ديالها، وشي حاجة ديالت بنتي راه ديالت بنتي، كنحترم الراي ديالها. بغات تبان تبان، ما بغاتش تبان ما تبانش، ما من حقيش ندير لها شي حاجة ديالتها. هما فلوسها خدات بهم داكشي اللي بغات، صافي. بلاتي سيري سيري جيبي شي شبيكه، باغا ندير التصويره ديال ال miniature. ها جيبي شي تصويره كون ندير فيها ال miniature، راه نحيدو البنات. المهم احق بلاتي بعدا. البنات دابا غادي نحبس معاكم، والمهم ان شاء الله نبداو غدا ان شاء الله فيديو ديال غدا. غنمشيو للبحر، غيكون واحد الفيديو زوين كله طاقة ايجابيه، كله حداقه، غيكون من دوك الفيديوهات اللي كيعجبوكم ديال النشاط وديال الفرحة وديال ان شاء الله. هاتي كانت زوين. يلا البنات تهلاو في راسكم، نتلاقاو غدا ان شاء الله، bye bye.